سلام البنات، كيش راكم؟ اليوم جبت لكم مشتريات انا تاع شاين. هذا وين جات، مازال ما فتحتوش. مخي. ما يبانش انا نضيف. شو هذا اللي وقع هذا؟ شوفوا واش شريت، حوايج تاع الصيف. زعما عندي اطفال تشري chaque fois ما تخلينيش ندير مشترياتي. شنو هذا؟ قلت لك c'est quoi ça؟ c'est même pas هذاك اللي كنت اللي وريتيه لي ذاك النهار. هذا تريكو تاع الكرشه. تاع وين؟ كرشه. quoi كرشة؟ كرشه كرشه الكرشه، هذا تريكو تاع كرشه. شوف هذاك اللي شنو، يا ربي وشنو هذا؟ هذا راه يبان كارثة، تقول جبه تاع جبل. يا خا شوفوا شوفوا علاش هذا؟ tu sais c'est quoi؟ c'est الخير هذا، ما على باليش وين رايحة تلبسو. يبان. ها؟ يبان من تحت. واش قلت لها؟ هي يبان، ماشي غير يبان، transparent. هذا سروال transparent كيما راك تشوف. هذا تلبسيه، يلبسوه الناس وحده. Bah oui. ما راك تلبسيه انت وحده. Bah non, je vais le rendre, ouais. انا على بالي تلبسيه وحده. نشوفوا هذا léopard c'est quoi. رجعي لي هذوك les pommes تاعي يطيبوا. شو هذه؟ هذيك هذيك واش على النظام باش تبان الحالة مليحة. شو ماشي مليح هذه؟ c'est une jupe ماشي مليحة لا. ليك. بس بعدين تلبسيها هاك. غير تغمى la sachet. قالت لي رجعي في ال sachet. مسخات. Mais le pire, je vais le rendre, ça. Non, pourquoi tu vas ici? Hein? Jamais tu vas aimer. Bah non. ها. هذا l'ensemble اللي شريتي ذاك النهار و هذا شبان هذا l'ensemble رجعتو لها. Bah oui. هذا même la matière تاعو franchement مليحة، on dirait Zara. كانت شراتو ما جاش عاود تاخذ. كي تشوفو هكا vraiment la jupe، كي يشوفو هكا ماشي ما يعجبش هكا، بصح كي تلبساتو franchement شباب، عجبني. c'est une jupe و le haut تاعو هكذا جاي. واش تلبسي لهم داخلها؟ والو. قلت لكم هذا franchement شباب، même la matière vraiment تقول Zara. وهذا وشنو هذا؟ ابدا بهذا. اه هذا ensemble هذا هذاك. تليفوني راه مسخ ولا واش؟ هذا اللي قلت له انا كيفاه شريت هذا شربها بصح تريكو. هذا وشنو؟ شريت كاع les mêmes jupes كانوا كاينين ولا اكزيستيو هاد les jupes avant بكري. والله هاد la matière يا وشنو هذا؟ ايه شحال جبتي la taille هذه؟ Arrête de l'élargir, hein, déjà que. ما واش tu élargis؟ راه déjà large. هذا جاي كيما هذاك تاع الجلباب، jupe تاع الجلباب. Ah, je t'ai pas annoncé. Ah, rigole. La matière تاع le la matière تاع le haut c'est pas كيما هذا. راني حابة انا نلبسي والله غير صح. نشوف. شريت حوايج غير هذا l'ensemble هذا اللي عجبني، هذا قستيه. la jupe ما عجبتنيش. وريني نشوف هذا l'ensemble كيفاش يجي، وريني نشوف فاتي، نوري لهم. عطيني الفوتو وكل نوري لكم كيفاش يجي كش واحد يلبسو. عطيني فريت، قلت لها عطيني une frite الالي وصلت لي هكذا. والله تحبسي حق ربي ناكلك. شوفوا البنات كيش يجي هذاك l'ensemble. Normalement زيد عطيني نشوف هذيك شغل la chemise هذيك. La chemise هذيك هيك. زيدي لي léopard la jupe. وكان يا خطيني. باش نشوفوا لي يجوكم بعدا كيف كيف نقول لهم. Bah, ما يشوفوش يشوفوه. Ah mais la couleur, elle donne moche ici, alors que là elle est mieux. Mais زيدي وري لي هذا السروال، هذا السروال transparent. لو كان بقى رجع la taille تاعي نديه نلبس له fuseau من التحت. Mais je comprends pas, normalement هذا بصح واش تلبسي هذا بهذيك هذاك ال body blanc. علينا هي تاكل ما على بالهاش كاع بيا قلت لها عطيني ولا راسك هذا. ماشي لبس. هاك السروال اللي شريت هذاك اللي قلت لكم transparent. كي تشوفي هكا ما يبانش كاع transparent. Bah oui. هو transparent كاع خيط خيط. زيدي لي le haut هذاك. يحي نسيت باش ندير la vidéo تاعي بالعرض درتها بالطول، c'est pas grave. هذا le haut شباب ما على باليش après هي كيش يجيها parce que هذه oui كرشه كي الكرشه بصح هذه parce que elle est Chut. Elle est Elle est كحلوشة. Elle est سمراء سمراء بالبيض جاها مليح. Elle est jaune بيضة الحليب فوق الحليب. هذه أمها قهوة حليب دي حليب فوق الحليب. غسلتو ذاك النهار رجعتو يشعل عاسي. انا غسلته. هذاك الخاتم يجي مليح مع هذا ال bracelet تاعي اللي شريتهولي. صحتي. داروا des promotions البنات في Histoire d'or يا هذاك اسمها ولا La Vie en Or شنو؟ Histoire d'or. Histoire d'or هذاك، non, La Vie en Or، La Vie en Or. شوفوا شحال شابين les bracelets هذوما. جا سوا سوا مع ma chaîne فيها ال bleu هذا كيف كيف. وشنو La Vie en Or, c'est ça, La Vie en Or. وشريت لهم des boucles d'oreilles كيف كيف زعما فضه وتكحل. J'ai pas compris وعلاه تكحل. شريت اليسون واحد les cyclistes ثاني لهم واحد les cyclistes شريتهم من Shein هايلين. كي تلبسيهم لداخل ما يبانوش كاع بلي راكي لابسه زعما تلبسي un pantalon زعما ما يبانوش كامل يا اخي ما يبانوش كاع les traces تاعهم. Franchement magnifiques. تروح نشري ما فيهمش كاع هايلين. ما جاكش الدنيا كان لهنا شوف. Non non راكي تباني كي la sœur Thérèse. تعرفيها la sœur Thérèse هذيك تاع l'église تاع Roubaix. زيدي ديري هذاك الشاي والله راكي تباني كي هي حق ربي. Ça va sinon؟ لو كان ماشي تخليني معليش ما نبينش وجهك. Ça va pas؟ نوريهم la sœur Thérèse. Bah non. حق ربي تقول كارثه هذاك l'ensemble bleu. قلت لكم خادم شغل جبت تاع الجلباب وزادت له هذاك التريكو تاعو من الفوق والله راهي تبان كي les sœurs هذوك تاع l'église. La sœur Thérèse هاي دير هاي تفيلمي باش تبعث صحاباتها ويسمعوني. قلت لها la sœur Thérèse. ان شاء الله يكون عجبكم البنات الاخر. دوك اجي commandé des trucs في Shein يلحقوني هاد السمانه نوريهم لكم. ماشي Shein، Temu. والين كوموندات حوايج ممكن ترجعيهم هذوك الحوايج تاعك. عندها واحد 15 يوم اللي لحقوها مازال ما رجعتهمش. ومن بعد كي ترجعيهم تستني حتى يرمبرسولك ومن بعد تعاودي تبعثي تعاودي تجيبيها ومن بعد تروحي للجزائر ويكونوا مازال ما جاوش حوايجك. هاي les filles ان شاء الله يكون عجبكم la vidéo تاعنا تاع اليوم. وريت لكم واش شرات يعني كاينين حوايج شابين. هذاك l'ensemble شرات كانت شرات وهذا كيما قلت لكم برك جاها مزيان. Essaye هذا après كان جاها مزيان vraiment il est magnifique. كي نقول لكم تقول Zara تقول Zara. هذا تاع Philippe Pêche والاخر تقول انتونت هذيك la jupe, c'est vrai والله العظيم catastrophe, même la matière elle est dégueulasse. Allez, bonne journée.